السلام عليكم، صحة فطوركم ان شاء الله تكونوا معايا. جماعة اليوم راني عاود جبت وصفة تاع حلوى جامبة بزاف، حلوة سنيكرز، ولكن بطريقة سهلة ورائعة يعني، وخاصة في الذوق تاعها وفي البنة وفي الذوبان. ما شاء الله ما شاء الله، روعة روعة هبال. تبعوا معنا. العجينة ما غاديش نديروها كيما الفيديو السابق. العجينة راه باينة تاع صابلي، نفس العجينة اللي خدمت بها في الكاطو تاعي اللي فات. هي هذه درت فيها الكاكاو، درت جمغارف كاكاو باش تخرج لي العجينة بنية. والله كريم تاعي هذه ثاني درت فيها الزبدة، ودرت فيها طوفية كراميل، ودرت فيها لوز مقلي ومهرس، يعني كيما نقولوا حنا بالدارجه تاعنا مفرشخ، ما بقيتهش مليح، ما ولاش بودر، يعني الحبه قاعده تبان. ودرت معاها حلوه الترك والعسل، وطلعت لاكريم تاعي. ومن جهه واحده اخرى ذوبت الشيكولا تاعي في حمام مائي. درت علبه من شيكولا بيضاء ضاضة، ومن بعديها درت وزدت معاها مورسو صغير تاع شيكولا نوار باش تحصلت على هذا اللون اللي هو راه يبان يعني كريم. شوفوا الكاطو تاعي كيفاش راه يتفتت، باسكو جاني هشيش بزاف. عمرت الصابي تاعي، درته على شكل غيوبه، عمرته بهذيك لاكريم. ومن بعديها وليت درت لها الشيكولا كيما قلنا، ذوبيها في حمام مائي، وزدت عليها 2 مغارف تاع عسل، عفوا 2 مغارف تاع زيت، ودرت معاها اللوز مقلي يعني، ومرحي مراش مرحي لهذيك الدرجه كيما قلت لكم، غير هرسته باش الحبه تبان في الصابلي تاعي. وما في الذوق كي تاكلي هاد الكاطو تحسي باللوز مقلي لداخل، والبنه تاعه ديجا راكو عارفينها، تاع اللوز كي يكون مقلي مع الشيكولا باينه باللي روعه ما شاء الله في البنه. سيت معكم هاد الحبات، وانا دائما ندير كونتيتي كبيره، ولكن بغيت نسير هاد الحبات باش تشوفوا كيفاش خدمتهم. انا بعد زدت كلاصيت هادوك اللي راهم يبانوا مراهمش مغطيين غايه، زدت كلاصيتهم. يعني زدت الحبه الرابعه، ما حتى الحبه في الشكل تاعها تجي محبه كيما هاكو، وهذا الشكل تاع القلب وكاع والله تشهي مع ديك لاكريم مع الشيكولا يعني. وفي التزيين ما بغيتش نكتر، جبت غير الورق الذهبي وجبت النقاش وزينتهم كما راكم تشوفوا في الفيديو. ما بغيتش نكتر ندير وردات ولا ندير يعني حاجه واحده اخرى، فقط هذا يكفي باش الحبه تاعنا ما تجيش باسله كما راكم تشوفوا. فوالا شوفوا الحبه كيفاش راها تبان. كملت كاع الحبات كيما راكم تشوفوا، هادو هما يعطر الشكل والبنه بلا ما نحكي. راكم تعرفوا المكونات اللي قلت لكم في الذوق تاعهم كيفاش راح يبانوا. هذا هو الشكل الاخير، درتهم في الكيسات
هادو ياضا ما شاء الله. قسمت الحبة، راح تشوفوا كيفاش تكون في الوسط، روعة ما شاء الله. نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها، ماذا بكم نتوما هما اللي غادي تدعموني ان شاء الله بالاعجاب والتعليق والبارطاج. وشكرا، وشهيدكم في الجنة ان شاء الله.